قديش هاد؟ اعطيني شوية. شي واحد. وكمان من هاي. لك شو عم تعمل انت؟ خلص شباك. أحسن شيء إني أرجع على البيت بسرعة، الناس بهي المدينة مو طبيعيين وما عندهم احترام، هذا الزلمة عن جد سيء. هذا الزلمة ليش عم بيلاحقني؟ لازم حاول اهرب منه بأي طريقة واختفي. شو هذا؟ شو عم يعملوا؟ حاجتك تمثيل. قلت لك لازم احكي انا وياكي. شو بده مني هاد؟ بعد ايدك، بعد عني، خليني روح. شو صار؟ شو في؟ شو عم يصير؟ شو بدها منه يعني؟ ليكي كيف ماسكة؟ بكفي، اترك لي ايدي. شو بك كسرت لي اسوارتي انت؟ أول شي لازم تجاوبيني على كل أسئلتي. ليش تركتيني وبعدتي عني؟ وليش هلأ رجعتي؟ وشو هادي اللي لابستيه ولا هدول الثياب التمثيلية الجديدة تبعك؟ يلا جاوبيني بسرعة. انت وحدة كذابة. ميت هدى. شو عم يصير هون؟ شو عم تحكي انت؟ مين ميت هدى؟ انت، انت اللي خنتيني. ميت هدى. عن شو عم تحكي؟ يلا تعي. ليك انت مشبهني على شي حدا. انا مانجيري من مرارة، انا مغنية ومدربة رقص. اتركني روح بحالي. ممنوع تروحي لأي مكان قبل ما تجاوبيني على كل أسئلتي. يلا ديروا بالكم.